احنا راه دايرين هذا الاضراب على اساس الزيادة ديال الدولة اللي عطات جميع القطاعات العمومية وحتى القطاعات شبه العموم والخاص، وهاد الناس هادو ما بغاوش يعطيونا هاد الشيء، واخا وعدونا قالوا لنا غادي نعطيوكم ومن بعد تراجعوا في كلامهم. الحوار يعني حوار مسدود ما خرج حتى لشي حاجة، وكنشوفوا بان هاد الشركة يعني ما كتسيرش هاد الشيء يعني بعقلانيه، وبحال الا غادي تصيفط هاد السينويات هادي للفلس بمعنى الكلمة. يعني هذا هو اللي نقول لكم. نبغى الحوار السنتي، نبغى الدار سكنها غربت الادارة العامة، سكنها الكتابة العامة، الفلاحة، وزارة الفلاحة. مشينا الوعود، من بعد تراجعنا الوعود نسد خشي نفات الجواري سي جاران داينا غواها جاران غنحط باش تكمل لي ها يجي لانه تراجع هو نسد مشينا غير المبلغ ومن بعد عقب غندفع. يعني هو السبب الرئيسي، وين جاران زينة باش تسير الحكومة الجديد عاود هذا جاران وقتها. يعني كما كنبغيو هو الزيادة في يعني مرة الدولة كشينا الزيادة في الحوار الاجتماعي شنو ما نستافدش. بين انه شي تبعني وشي الحبوب، مرة تبعني الفلاحة انهم كثير الحبوب، شي ناس الزيادة شي لا. مرة سافرت الشيء وهذا الكلام المهم. شي حاجة شي نموذج يكون هذا غير هذا شي كلمة سي حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الاخوان حنا اليوم دايرين اضراب لان عندنا مطالب، وهذه المطالب هذه كتخص اولا ديك الزيادة اللي عطات الدولة ديال 600 درهم، وهاد 600 درهم اللي عطات الدولة دابا الادارة العامة كتقول باننا حنا غير مؤهلون، حنا ماشي ما تابعينش حنا الادارة ديال الدولة، مع العلم ان مخازن الحبوب تابعه للمكتب الوطني للحبوب والقطاني، وهذا المكتب هذا تابع لوزارة الفلاحة والصيد البحري، وهما في التماطل كانوا وعدونا بان غادي تكون زيادة، ولكن مع الاسف كيقولوا بان حنا الامكانات تاعنا غير ما تسمح لهمش الامكانات المادية. حنا السؤال اللي كنوضعوه، حنا كنعملوا طول السنة 12 شهر على 12 شهر، اي باخره كتدخل حنا كنخدموها، ولكن مع ذلك قلنا الامكانات ما كايناش، الامكانات المادية كاينه ولكن كاين هناك تماطل. حنا بغينا هذا التماطل هذا يتوضع له حد، وبغينا كما نقولوا السلطات في الوزارة تدخل، لان علاش الامكانات المادية موجودة وخصهم يتدخلوا باش كما نقولوا حنا المطالب ديالنا مطالب مشروعه. و600 درهم ماشي اي تعطات من طرف الدولة، من طرف الوزارة، تعطات جميع القطاعات العامة. علاش حنايا كما نقولوا حنا استثناونا، وهذا استثناء غير ماشي في المحل ديالو. حنا المطالب ديالنا مطالب مشروعه، ومطالب كما نقولوا كنطلبوها ماشي غير لينا حنايا، لان علاش اغلبية فينا هنايا 26 سنة هما خدامين مخازن الحبوب القطاني في الناظور، والاغلبيه دازوا 50 سنة، وباقي الامكانات ديالنا محدودة. حنا كنطلبوا من الله ونطلبوا من السلطات المحلية ونطلبوا من الوزارة باش تدخل باش تحلنا هذا الاشكال هذا، ودير الاخر، دير واحد تفتيش لهاد الشركة هذه. حنا فلوسنا فين كيمشيو؟ حنا كنخدموا كندخلوا الفلوس، كيقول لك راكم دافعين فايض ما عندكم والو، فلوسنا فين كيمشيو؟ خص الدولة تحاسب هاد الناس.